كيخرجوا يحتجوا في عديد من المناطق، ما عمر واش عمركم سمعتوا فخلال هاد الشهرين كلها واش كاين تدخل ولو بسيط في حق هؤلاء؟ حتى في الرباط هذه تقريبا واحد اسبوعين او 3 اسابيع راه كانوا 4000 ولا 5000 جاوا ظهروا، يعني ما كان حتى شي مشكل، سلميا بقاو واقفين، ما كاين حتى شي مشكل. خلال الاسبوع الماضي هاد الناس دخلوا في عمليه تصعيديه وقرروا باش يزيدوا من الضغط على ما كيسميوه باش المطالب ديالهم تسمع. فاول حاجه بداو كيفكروا فيها، وأقولها بكل صراحه، بغاو يبداو يمشيو للمدارس باش يحرضوا التلاميذ باش يتضامنوا معاهم، وباش يحرضوا الاساتذه باش يتضامنوا معاهم، وبداو كيناديو في نطاق هذا التصعيد ماشي فقط وقفات ولكن مسيرات في عدد كثير من الاقاليم. وهذا راكم كتعرفوا كلكم مؤطر من طرف بعض الهيئات، وخاصه واحد المنظمه نتوما كتعرفوها واللي الاهداف ديالها كتعرفوها وما باغينش هذا المشكل يتحل. ايوا راكم عارفينها لا راكم عارفينها. اذا هذا القرار ديال تنظيم المسيرات ديالنا، خاصه ديالنا الخميس اللي فات، لم تبلغ به السلطات العموميه في اي وقت، لا بالتاريخ ديالو ولا بالمكان ديالو ولا بنوعيه المشاركين ولا بالاتينيغير اللي غياخذوه، حتى شي حاجه. جاو وتجمعوا وحدلوا الشارع وبغاو يبداو يمشيو. حنا جاونا الخبر من طبيعه الحال قبل ان هذيك المسيرات كان لابد يتخلق فيها مشاكل، هاد المشاكل اللي كنتكلموا عليها دابا. ولما اسمحوا لي، اذا هاد تبلغنا بحتى شي حاجه من هاد. نورمالمون القانون كيقول اولا خص السلطات العموميه تبلغ بالقرار ديال المسيره، ثانيا يتعطى ليتينيغير، ثالثا يتعطى الاعداد المرتقبه للمشاركين الى اخره باش السلطات العموميه تاخذ الاجراءات لحمايه الناس الاخرين. فلهذا بما ان هذا الشيء كله ما دارش، وتطبيقا للقانون وباتفاق مع السيد رئيس الحكومه، تم اتخاذ هذا القرار ديال منع هذه المسيرات الغير مرخصه مره اخرى، غير مرخصه. وكما قلت ان كانت عندنا معلومات تفيد على ان هذه المسيرات ما كانش غتمر في ظروف حسنه. احنا كما قلت لما كنمنعوا مسيره وكيكون قرار المسيره راه فقط لحمايه الناس الاخرين، ماشي على المسيره بنفسها، حيت هذيك المسيره ملي غتمشي ملي غتضر بالتجار والراجلين وكتخنق حركه المرور راه الاخرين اللي كتضروا. اذا كان لازم ندخلوا باش نحميوا هذا المنع. السلطات العموميه بلغته المعنيين بالامر، كلهم تبلغوا بهذه المساله هذه. وهنا غنزيد مازال فكاين جوج الاماكن، وراه عندنا هادشي الصور ديال هادشي كله موثق بلي فيديو وبكل شيء. كاين فاس وطنجه ما كاين حتى شي مشكل، ملي تعلموا من طرف السلطات العموميه تجمهروا ومن بعد تفرقوا بدون مشكل. في الدار البيضاء وين زكان ومراكش على مستوى ادنى وقع العكس. راه درنا تسجيلات درناها في يوتيوب باش تشوفوها، وغتشوفوا على ان راه باينه على ان
يعني السلطات الامنيه راه ما جاتش ودخلت، راه طبقت المساطر القانونيه وكاين انذارات قانونيه بواسطه مكبرات الصوت. الناس محتلين الشارع العام وجالسين وسط الطوموبيلات وباينين في لا فيديو شي واحد اللي كيحرضوهم وكيقول لهم ما تحركوش، واجهوا القوات العموميه. فما يمكنش ابدا باش نبقاو نتفرجوا في داك الشيء، لازم القانون يحترم واخلاء الشارع العام. اذا قلت بدل الاستجابه لهذه الانذارات والناس يديروا عقلهم كما داروا في فاس الناس في طنجه، راه كيبانوا في سميتو هذوك المؤطرين بالعكس بداو كيحرضوا المتظاهرين وبداو كيدفعوا القوات العموميه، هما اللي كيدافعوا لجهتهم. وإلا شفتوا في سميتو حتى لي فيديو اللي هما داروها في الانترنت راه كيصوروا من واحد الجبل اللي كيعاودوا يرجعوا كنشوفوا الناس طايحين. ف هذا الشيء حنا عندنا معروف. التعليمات اللي عندهم هو ملي كيكون بدايه التدخل ديال القوات العموميه كيكون واحد العدد كبير ديال التظاهر بالاغماءات كيبداو يطيحوا بوحدهم. بلا ما نقول لكم واحد المدينه في المغرب فاش كان عندنا نفس المشكل، غير كيبداو يدخلوا السلطات العموميه اول حاجه كيديروا هما كيبداو يطيحوا. واكثر من هذا بالخلع ربما اكثر من هذا في هذيك المدينه المعينه اللي كتكلموا عليها ديال زكال دخلوا للسونتر وبداو كيضربوا بالحجر، القوات العموميه. هذوك الحالات اللي تكلموا عليهم العنف والاكزاجيراسيون وداكشي كله بينوا حاله وحده اللي فيها الدم، هذيك راه عليها لي زونكيت دابا باش تشوفوا منين جات. حاله وحده هي اللي كاينه. وكما قلت هادشي حنا مولفين به. لما غير كيبدا التدخل ديال الامن دائما كيبداو هذا. ولا ما نقول لكم المدينه راه مدينه في الجنوب دائما مولفين هادشي دائما ملي بدينا كنصوروا ما بقاش كدير. بخلاصه واكد ان المصالح الامنيه تدخلت في نطاق القانون ولتنفيذ التعليمات الحكوميه اللي منعت هذه المسيرات، والامن طبق هذه التعليمات. لان الاهداف ديال هذه المسيرات ما كانتش اهداف للدفاع عن مصالح هاد الناس، كانت اهداف اخرى وما يمكنش نخليوها. واكرر حتى في المستقبل ان شاء الله راه نؤكد ان هاد المسيرات ديال هاد الناس ستمنع، وخصهم يطبقوا القانون معنا. الا بغاو كل واحد يبقى يتحمل المسؤوليه ديالو. الا كاين شي عنف راه هما اللي كيجيو ليه. بالنسبه ما غندخلش في صلب الموضوع، ربما غادي تجي فرصه باش تذكروا فيه مع الساده الوزراء المعنيين. انما اللي بغيت نقول فقط هو ان الفصل ما بين التوظيف والتكوين راه معمول في كل الوظائف الاخرى، لا الممرضين ولا المهندسين، ولا كاين فصل ما بين التكوين وما بين هذا قرار حكومي. والا كاين اجماع حول شيء خص الاغلبيه الحكوميه حتى هي تفهم هذه القضيه هذه وتفهم على ان كاين هناك سياسه متبعه لجميع الفئات في جميع الميادين. وفي الاخير كنوجه نداء من هذا المنبر لهاد الناس كلهم باش نقول لهم راه باب التكوين مازال مفتوح، وراه المستقبل ديالهم راه مضمون. لان الحمد لله الخدمه اللي هذوك الناس اللي غيتكونوا ل 10,000 راه كاين واحد الطرف كبير اللي غادي يلقى النصيب ديالو في داخل الوظيفه العموميه بواسطه الكونكور. كاين وظائف في القطاع الخاص، كاين واحد العدد المستقبل مضمون. ما نبقاوش في هذا الشد والجر اللي ما ينفع حتى شي واحد وما غيدينا حتى شي ربح. وشكرا لكم. شكرا.